اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم حبايبي متابعيني، إن شاء الله صحة وعافية. اليوم راح نسوي دجاج. هسه عندنا دجاج، هذا غسلناه وقصيناه، وهسه ثرمنا البصل. هذا البصل ثرمناه، وثرمنا فلفل أخضر، وخلينا ثوم، جهزناهن. هسه خلينا الدجاج وخلينا شوية زيت، شوية على ماي ينشرب المي ماله، وبعدين نخلي البصل. هسه هنا عندنا بصل، لوم بصرة، ثوم، عندنا دارسين، دارسين مو مطحون عدل، عندنا فلفل أخضر. هسه خلينا البوتيتة، هسه خلينا بهارات، وخلينا كركم، وخلينا بهارات السبعة، وخلينا مكعب دجاج. هسه راح اضيف المعجون. وراح اخلي المي عليها. هسه خلينا المي، راح نخليه لما يفور ويستوي. هسه خلينا الشعرية جاي احمسها، وراح اطبخ التمن. شعرية خليها لما تصير حمرة تنحمس. هسه عندي انحمست الشعرية، خلينا الشعرية وخلينا التمن وخلينا الملح. هسه راح نضيف المي. هسه خلينا المي، راح نعوفه لما يستوي. اللهم صل على محمد وآل محمد. هسه جاي نقلي الدجاج. هذا التمن عندنا استوى، وهاي التشريبة مالتنا هم كملت. وهذا الطبخ مالتنا وخلاص. شكرا للمتابعة.